أنا خزنت ممكن مرة أو مرتين. كيف كانت حاولت. التجربة؟ لا احكي لي عنها المرة والمرتين هذه. أيوة في صنعاء ولا في الحديدة؟ في الحديدة. كيف كانت؟ أنا نقلت صنعاء بعد 3 سنوات في الحديدة. فحاولت يعني كذا ورقة ورقتين 3 بس في البداية طبعا هذا يحتاج يعني ممارسة. ما عجبني الطعم وما حسيت بشيء، وهذا زي أي شيء يعني لازم تعمل يعني حتى الحب يا أخي يعني. أيه. يعني ممكن في أول وهلة ما تجد شيء، بس العشرة والممارسة والاستمرار تولد الحب، صح ولا لا؟ فممكن هذا الشيء أنا مرتين فيعني كان طعم عادي، يعني ما في شيء جذاب كما يقولون ما يعني. قرحش القاتا يعني. أيوة. أيه. أيوة وهذا. ولا المرة الثانية؟ مرة ثانية نفس الشيء، وبعدين ما استمريت. ولكن كنت أجلس، بقول لك هذا، شوف الجانب الاجتماعي مهم. كنت أجلس مع هذا صاحبي وأصحابه ونحن نشتغل، هو مخزن واشتغل وأنا معي شاي وكذا، ونحن نشتغل يعني نقرأ ونكتب وكذا وننجز يعني. فيعني القات له جانب يعني ما أقول يعني إيجابي. أيوة إيجابي.